طب الهرم ابو الهول اكلنا من ده كله. كله يعني كل اغاني الرحلات الاقصر واسوان. ايوه اكيد فاكرها طبعا. طبعا. منى ما طلعتيش رحلات زمان؟ لا انا رحت مره رحله مع الجامعه لما دخلت كليه اعلام، كنت بحاول ابقى سوشيبل وكده اجتماعيه واعرف الناس وكده، فطلعت في الفيوم وكانت الدنيا برد جدا وقعدنا بس نطبل كده، ما فهمتش ايه نوع الرحله بالظبط يعني. تحس والسبع سواقي وبتاع. ايوه تحس ان احنا فرقه رضا اكتر طالعه رحله مش جامعه يعني. وفاكره كانوا بيغنوا ايه؟ يا واد يا ولعه وكل اللي نفسك فيه بتاع الميكروباصات يعني. تمام. ويا واد يا ولعه سابها ونزلت ترعه. ايوه وايه الرومانسيه في انه سابها ونزلت ترعه يعني؟ ايام عندك سابها، هي خدها ونزلت ترعه. خدها ونزلت ترعه، ما نزلش لوحده يعني. والترعه في الترعه عشان البلهارسيا تبقى مشتركه تمام. عشان تقوم الولعه تيجي في العيال كمان. لا انا كان من الحاجات اللي بتضايقني في رحله الفيوم دي الكتاكيت. ايوه ونشتري كتاكيت صح. وتموت مننا في السكه يعني. حرام من يعني قبل ما توصل بيتك. قبل ما نوصل بيت وكتكوت ملونينه بيصبغوه بيرشوه سبراي اصفر واصفر يعني. هو اصفر يعني بس. عارف الحركه اللي بيعملوها بتاعت الكتاكيت دي اللي هو ايه؟ تلاقي مثلا كان يعني بص انا سمعت عنها مره شفتها في الفيوم، يجي ايه الكتكوت على المزيكا بيرقص. عارفه الحكايه دي؟ لا ازاي يعني؟ ايه حقيقي؟ يعني مشغلين مزيكا زي الحصان كده يقعد وعمال الكتكوت بيوقفوه على حاجه سخنه. بيوقفوه يا عيني على بتاع. لا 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 لا. تيجي انت ترقصي الكتكوت ما يرقصش. بتاع عصاك كده اهو معموله والكتكوت عمال بيرقص على المزيكا. وهو يا عيني متعذب طبعا. انا حاولت يبقى عندي حيوانات يعني. الاول كنت بجيب كلاب صغننه كده، فمامتي وبابايا يا احنا يا الكلب في البيت، ما اعرفش ليه كانوا دايما يقولوا لي الكلمه دي، فاضطر يمشي. فابتديت اجيب الهامسترز اللي شكل الفيران بس يعني انت موهوب اشيك شويه. فبرضه وبقشعر وبقرف والحاجات دي، فمشيهم. فبعدين اجيب عارف الديدان اللي هي بتكبر وتبقى فراش دود الأز. دود الأز. ده احنا عشنا دود أز يعني. انا عمري ما شفته تحول لفراشه، بيقلب في الاخر كوره بيضه كده. لا انا وصلت معاه الفراشه. لا بيتحول لفراشه. وانتوا قاعدين له لغايه ما يطير. ما هي فراشه هتطير. بتعرفوا امتى بقى انها بقت فراشه؟ اول ما بتفتح الشرنقه وتطلع. بالظبط. هي بتبقى يعني انت شفتها بتفتح الشرنقه؟ انا في عالم الحيوان بس. ده انا عمري كله. وعندنا لا كنت حاطاها في ايه يا منى؟ في صندوق كده بتاع جزم. أيوة. وبيتخرم من فوق خشب وبنخرمه عشان يتنفسوا. نزلوا الاكل. بس اهلي كرهوني أنا في كل. لا مش فاكره خاص. لا ورق توت. ورق توت طبعا. ورق توت اوكي. في الربيع. صح. كنا بنجيبه من شجره حتى كانت لا انا كنت في شجره في البيت بتاع خالتي بتطلع ومن عند البلكونه كده اقعد اشد حاجات. الدود اللي كنا بنجيبه من المدرسه مش ورق التوت. لا ورق التوت كان من عند الورق من على الشجر عادي بنجيبه. لكن الدود كنا بنشتريه من عند المدرسه قدام خالتي. لا اصل انا كان عندي شجره توت في المدرسه وكان فيها دود؟ وكان فيها توت طبعا. دود ما هو شبه والله يعني. الدوده شبه التوته كده شويه. لا بس الدوره بتاعت الدود دي احنا كملناها للاخر. احنا كنا بندرسها او حاجه يعني. كان أيوة في فانت بتجيب بقى عشان تعاصر الحاجه. وتشرح فيران. انا كان بالنسبه لي في درس الاحياء تشريح الضفادع مش فيران. وفران. لا احنا شرحنا فران. كل واحد وعلامه. كل واحد. انا بقى مش فاهم خالص موضوع الهامسترز ده. ما هو فار يا امي. لا بس انعم ومقلبز اكتر كده. مقلبز اصل انا بترعب من الفئران يعني. ممكن اقعد مع اسد. فار لا. فده فار. اسد ايه اللي هتقعد معاه؟ انت هتهزر. او ما بحب يعني والله العظيم لو يعني ممكن اقعد مع اسد. قصدي كل ما الحيوان يصغر كل ما اخاف يعني. بخاف من الفار جدا. بخاف من القطه. الكلب احبه يعني من اول الكلاب وكده اقدر اتفاهم. لكن الحيوانات الصغيره اصل حيوانات وصغيره في حاجه مقرفه جدا. لا بس الهامسترز اللي بتقول عليه ده لطيف جدا. بيقعد لطيف ولا حاجه. يلعب ويجري ويقعد يلعب ويجري وبتاع وكده يعني. فار ولا مش فار؟ ايه علامه كويس بقى. مامته خواجايه اي نيله بس في الاخر فار. اشقر. هو فار بس فار ابن ناس شويه. بمناسبه سيره الفيران والديدان ايه رايكم ناكل؟ ناكل بقى. يلا بينا.
يا منى يا تامر، انا النهارده مجهز لكم مفاجاه بقى. ايه هي بقى؟ عامل طاجن او هعمل يعني طاجن رز معمر باللحمه. باللحمه بالبصل بحاجات غريبه. الله جدا. وطاجن الرز المعمر اول حاجه بنعملها بنحط الرز كده. غسلته طبعا. طبعا رز ونعمره. ويكون مغسول اهو زي ما انتم شايفين كده، ونقوم حاطين عليه اللحمه بعد ما تكون اتسلقت. بتهيألي من غير البصلايه الكبيره دي دي ولا ايه؟ البصلايه دي بالعكس تعمل اتفضل. شغل. اوكي. وبعدين الشوربه بتاعت اللحمه اللي احنا ايه سلقنا اللحمه فيها. أوكي. حاطين كوبايتين شوربه. اوكي. وبعدين كوبايه لبن. وكوبايه لبن. انتوا تحسوا ان هي ايه يخني. يخني طبق أنا يخني عجب. او زي الكلاب، عارف الكلاب لما بتعمل لهم اكل تحط كله على بعضه كده وقف في النار. وبعدين بصل. اوكي. واهم حاجه بقى ايه البهارات. ملح وفلفل. والقشطه دي بقى اخر حاجه بعد ما نعمل كده اهو ونحط. والله العظيم تخيلوا ريحتها هايله. ايه رايكم؟ لا مش للدرجه دي، ما لحقتش. ريحه البصل باين. البصل. وبعدين نقوم حاطين ايه بقى ايه ملح بهارات وفلفل. ملح وفلفل. وعايز تحط بهارات تانية؟ وفي جوزة الطيب. في جوز الطيب. آه. وممكن سنة كمان اسمها ايه؟ قرفة. قرفة. قرفة دي بتعمل ريحة جامدة جدا في الأكل. دي جوزة الطيب كده نحط بشكل عشوائي. اوكي. عشوائي. يعني اللي بيكتب المقادير دلوقتي يكتب عشوائي 2 كيلو عشوائي جوز الطيب. وبهارات بهارات بهارات بهارات. طب حد عارف البهارات دي بتتعمل من ايه؟ يعني ايه من كذا إيه؟ بهار. يعني الفلفل الاسود عارفينه اصلا فلفل بتاع أسود كده. كور صغننه كده سودا. الكمون عارفينه. ايوه. البهارات دي ايه بقى؟ فلفل بتبقى اسود على ميكس. كمون على ميكس كل حاجات حاجة. مع بعض. يا سلام. طبعا. يعني هم نفس الحاجات بس حاطينهم على بعض. ايوه، ما هو عشان كده يقول لك العطار الفلاني ده بيعمل بقى خلطه بهارات. ثواني يعني بس، جوزة الطيب دي مش بهارات، مش مجموعة بهارات. لا جوز الطيب. لا جوز الطيب دي حاجه لوحديها بس اللي هي ممكن الكائن تدخل المدور في ده. بهارات. ممكن يعني تدخل طبعا مع ميكس يبقى معاك عندك بهارات. يعني جوز الطيب ده انا فاكر كانوا بيبيعوها زمان عند العطارين وكل حاجه. بس في ناس كانوا بيقفوا في الشارع فكان بستغرب من منظرها قوي. عاملين زي حته قماشه كده عند كوبري مش عارف ايه او فوق كوبري ايه اللي كان في ميدان رمسيس. كان في كوبري دائري كده او في ميدان التحرير في كوبري دائري. مش فاكر انت الكلام ده؟ كوبري مشاة. مشاة. اوكي. يعني انا اللي جايب الكوبري ده يعني تخيلك انت كل يوم كنت حاسس انك بتمشي عليه. هخدعك في كوبري يعني. لا والله كان كباري المشاة دي كان